أحمد الله تعالى وأصلي وأسلم على خاتم أنبيائه ورسله، وأحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وبعد أبدأ محاضرتي هذه إليكم بالتأكيد على أن القرآن الكريم هو الصورة الوحيدة من كلام رب العالمين المحفوظ بين أيدي الناس اليوم، محفوظا بحفظ الله كلمة كلمة وحرفا حرفا في نفس لغة وحيه اللغة العربية، تحقيقا للوعد الإلهي الذي قطعه ربنا تبارك وتعالى على ذاته العلية، فقال عز من قائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وأنا دائما أقول لأحبابي من أمثالكم أن مجرد حفظ القرآن الكريم على مدى 14 قرنا أو يزيد في نفس لغة وحيه اللغة العربية دون أن يضاف إليه حرف واحد أو أن يختصر منه حرف واحد هو من أعظم معجزات هذا الكتاب العزيز. القرآن الكريم هو كلام رب العالمين في صفائه الرباني وإشراقاته النورانية، فلا بد وأن يكون مغايرا لكلام البشر، ليس بالشعر وليس بالنثر، ولكنه نمط فريد من الصياغة العربية لم تعرفه العرب من قبل. ولذلك وقف عمالقة اللغة العربية ممن لم يؤمنوا برسالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يشهدون لهذا الكتاب العزيز بأنه لا يمكن أن يكون صناعة بشرية. وأذكر على سبيل المثال أن عضوا في مجمع اللغة العربية المصري من سوريا وهو مسيحي يروي في أحد محاضر المجمع أنه قرأ الآية القرآنية الكريمة التي يقول فيها ربنا تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض. يقول: ضاعت مني كلمة فسلكه. قال: حاولت وأنا أستاذ اللغة العربية أن أضع 20 بديل لم تؤدي المعنى، فجعله فصيره فأجراه فأمره، لم تؤدي المعنى. وجاء يسأل: لماذا قال ربنا تبارك وتعالى فسلكه ينابيع في الأرض؟ وقلنا له أن كثيرا من الناس يتخيل أن الماء مخزون في صخور الأرض على هيئة برك وأنهار متدفقة، وهذا غير صحيح. الماء يخزن في صخور القشرة الأرضية وفي تربتها على هيئة خطوط شعرية دقيقة تتحرك بين حبيبات الصخر على هيئة السلك شكلا وحجما وحركة. لذلك قال ربنا تبارك وتعالى فسلكه ينابيع في الأرض. ولذلك أيضا قال علماء اللغة: لو انتزعت كلمة من إحدى آيات القرآن الكريم وأدرت لسانك على مجامع اللغة العربية لتجد بديلا لها ما وجدته. ومن هنا كان اهتمام العلماء منذ صدر الإسلام بنظم القرآن الكريم، وركز علماء اللغة على أن أوضح جوانب الإعجاز في كتاب الله نظمه، لغته، بيانه، فصاحته، بلاغته، التي جاءت تتحدى العرب وهم في قمة من قمم الفصاحة والبلاغة وحسن البيان أن يأتوا بقرآن مثله أو ب10 صور من مثله أو حتى بصورة واحدة من مثله. ولا يزال هذا التحدي قائما دون أن يتقدم عاقل ليقول: نعم، لقد استطعت أن أكتب صورة من مثل صور القرآن الكريم. لكننا نعلم أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قد بعث للناس كافة، لم يبعث للعرب وحدهم، ولكن بعث للثقلين، للإنس والجن. فلا بد وأن يبقى في القرآن الكريم من شواهد الإعجاز ما يشهد لهذا الكتاب العزيز بأنه لا يمكن أن يكون صناعة بشرية، ويبقى فيه ما يشهد للنبي الخاتم الذي تلقاه صلى الله عليه وسلم، يشهد له بالنبوة وبالرسالة. ونحن نعلم أن القرآن الكريم هو في الأصل كتاب هداية، كتاب عقيدة وعبادة وأخلاق ومعاملات، وهي ركائز الدين التي يعلم ربنا تبارك وتعالى بعلمه المحيط عجز الإنسان عجزا كاملا
عن وضع أي ضوابط صحيحة لنفسه في أي منها. فالعقيدة إيمان بالغيب المطلق الذي لو لم يصل للإنسان بيان من الله سبحانه وتعالى فيه لا يمكن للإنسان أن يكون على عقيدة صحيحة أبدا، مهما أخلص لها ومهما تفانى في خدمتها ستلقى في وجهه يوم القيامة كالخرقة البالية. العبادة بمفهومها اللغوي قمة الخضوع لله بالطاعة، ولا توجد طاعة بغير أوامر. فإذا لم يتلقى الإنسان بيانا من الله، بيانا ربانيا خالصا لا يداخله أدنى قدر من الثورات البشرية، يوضح لنا كيف نعبد خالقنا العظيم، لا يمكن في ذلك أي ابتداع. ولذلك حذرنا رسولنا صلى الله عليه وسلم من الابتداع في أمر الدين، خاصة في العبادة. قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وقال عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي. وقال: خذوا عني مناسككم. ابتدع في أمور الدنيا ما شئت، وإذا كان ابتداعك مفيدا للناس فأنت مأجور على ذلك. أما أمور الدين خاصة العبادة لا يجدي فيها إلا الاتباع. من هنا كانت العبادة لا بد أن تكون أمرا ربانيا خالصا لا يداخله أدنى قدر من الثورات البشرية. الركيزتان الأخران للدين الأخلاق والمعاملات. ونحن نعلم أن رسالة المصطفى صلى الله عليه وسلم لخصها كلها في أن يتمم للناس مكارم الأخلاق. فقال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال عليه الصلاة والسلام: الدين حسن الخلق. ونفى عن صاحب الخلق السيء أن يكون صاحب دين مهما صلى وصام وحج واعتمر وزكى وتصدق، كل هذا يضيع عليه إذا لم تؤدي هذه العبادة إلى الارتقاء بأخلاقه إلى المقامات التي يرتضيها ربنا تبارك وتعالى. وأذكر أن عالما مصريا جليلا فضيلة الشيخ الدكتور محمد عبد الله دراز عليه رحمة الله حبسته الحرب العالمية الثانية بعد أن أتم رسالة الدكتوراه في جامعة السوربون، فجلس ليكتب رسالة أخرى للدكتوراه بعنوان دستور الأخلاق في القرآن الكريم. ولا تزال هذه الرسالة قابعة على أرفف مكتبات جامعة السوربون، ما اطلع عليها عاقل إلا وأحنى رأسه إجلالا للقرآن العظيم إن لم يؤمن به. ونعلم أيضا أن فقه المعاملات هو أوسع أبواب الفقه في الإسلام، وكل قضية من قضايا المعاملات تشهد للقرآن الكريم بأنه لا يمكن أن يكون صنعة بشرية، بل هو كلام الله الخالق. وعندي في ذلك قصص طويل لا أريد أن أطيل عليكم فيه. ويعلم ربنا تبارك وتعالى أيضا أن هذه القضايا من ركائز الدين يطول حولها الجدل. كل صاحب عقيدة يتخيل أنه وحده قد أوتي مفاتيح الحكمة، وأنه وحده على الحق، وأن غيره على الباطل. والشيطان يزين لكل صاحب عقيدة بأنه على الحق المطلق، ولكن يبقى بيان ربنا تبارك وتعالى أنه لا يرتضي من عباده إلا الإسلام الذي علمه لأبينا آدم عليه السلام لحظة خلقه، وأنزله على سلسلة طويلة من أنبيائه ورسله، ثم أتمه وأكمله وختمه وحفظه في القرآن الكريم وفي سنة خاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. لذلك أبقى ربنا تبارك وتعالى في محكم كتابه وأجرى على لسان خاتم أنبيائه ورسله صلى الله عليه وسلم كما هائلا من حقائق الوجود، لأن الله تعالى يعلم بعلمه المحيط أن الإنسان سيصل في يوم من الأيام إلى زمن كزماننا يفتح الله فيه على الإنسان من مغاليق الكون ما لم يفتح من قبل، فيغتر الإنسان بالعلم ويطالب بالدليل العلمي في كل قضية من القضايا. لذلك نجد أن هذا القرآن الذي أنزل على نبي أمي صلى الله عليه وسلم في أمة كانت غالبيتها الساحقة من الأميين من قبل 14 قرنا أو يزيد، هذا الكتاب يحوي أكثر من 1200 آية قرآنية كريمة
بها كم هائل من حقائق هذا الوجود: السماوات، الأرض، القمر، النجوم، البروج، كثير من النباتات وثمارها، التين، الزيتون، الرمان، النخل، الأعناب، كثير من الحيوانات ومنتجاتها، النمل، النحل، الأنعام، اللبن، العسل. وصف لمراحل الجنين في الإنسان بدقة متناهية، وهي مراحل لا تتعدى جزءا من المليمتر قبل أن يكتشف الميكروسكوب أو يكتشف وسائل التكبير والتصوير المتاحة لنا الآن. لذلك أقول أن هذه الإشارات الكونية في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم تبقى شاهدا حيا للإنسان في زمن العلم الذي نعيشه، بأن القرآن الكريم لا يمكن أن يكون صناعة بشرية، بل هو كلام الله الخالق الذي أنزله بعلمه على خاتم أنبيائه ورسله صلى الله عليه وسلم، وحفظه بعهده الذي قطعه على ذاته العلية في نفس لغة وحيه اللغة العربية، وتعهد بهذا الحفظ تعهدا مطلقا حتى يبقى القرآن الكريم شاهدا على الخلق أجمعين إلى يوم الدين بأنه كلام الله الخالق، وشاهدا للنبي الخاتم الذي تلقاه صلى الله عليه وسلم، شاهدا له بالنبوة وبالرسالة. وإلى أن ينصلح حال الكمبيوتر ونستطيع أن نعرض عليكم بعض هذه القضايا، أقول سأذكر لكم آية قرآنية واحدة أو بضع آيات من حولها وحديث نبوي واحد ليؤكد لكل ذي بصيرة بأن القرآن الكريم لا يمكن أن يكون صناعة بشرية. العلم الآن في قمة من قممه يؤكد لنا على أن كل محيطات الأرض وأعداد من بحارها قائمة على خسوف أرضية عميقة. هذه الخسوف تتراوح أعماقها بين 65 كيلومتر و150 كيلومتر. سمك القشرة الأرضية في قاع المحيط يتراوح بين 5 و8 كيلومترات فقط. تحت الغلاف الصخري الأرض يوجد نطاق يسميه العلماء باسم نطاق الضعف الأرضي، توجد فيه صخور في حالة لدنة شبه منصهرة عالية الكثافة عالية اللزوجة، فتندفع هذه الصهارة عبر تلك الخسوف لتسجر قيعان كل محيطات الأرض وأعداد من بحارها تسجيرا حقيقيا. ويلتقي الماء والنيران فوق قيعان كل محيطات الأرض، فوق قيعان أعداد من بحارها. لا الماء على كثرته يستطيع أن يطفئ جذوة هذه النيران، ولا هذه النيران على شدتها 1000 درجة مئوية ويزيد تستطيع أن تبخر هذا الماء بالكامل. وإذا أدركنا أن متوسط عمق المحيطات 4 كيلومترات، وأن بعض المحيطات كالمحيط الهادي توجد فيه أعماق تزيد عن 11 كيلومترا، وأن الماء يغطي أكثر من 3/4 سطح الأرض، تقريبا 71.5% مساحة سطح الأرض مغطى بالمياه. هذا الكم الهائل من الماء لا يستطيع أن يطفئ جذوة النيران المندفعة من قيعان المحيطات وقيعان بعض البحار كالبحر الأحمر، وهذه النيران على شدتها لا تستطيع أن تبخر هذا الماء بالكامل. وتلتقي هذه الأضداد الماء والنيران ويتعايشان معا في ظاهرة تبهر أغلب علماء الأرض في زماننا. وكان الشاعر القديم يقول: ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. ونحن نرى الآن فوق قيعان المحيطات القيعان مسجرة تسجيرا حقيقيا بالنيران، ويرتقي هذه النيران بالماء، يبخر الماء قليلا، يرتفع الماء إلى أعلى، يجد الماء بارد يتكثف يعود، يبرد هذه النيران قليلا، تندفع ملايين الأطنان من الصهارة من جديد، لتبقي هذه الظاهرة إحدى ظواهر الأرض المبهرة للعلماء في كل أنحاء العالم. وإذا عدنا إلى كتاب الله نجد إشارة قرآنية عجيبة يقول فيها ربنا تبارك وتعالى، يقسم في مطلع سورة الطور بالبحر المسجور، يقول: والطور وكتاب مسطور في رق منشور
والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. وربنا تبارك وتعالى غني عن القسم لعباده، ولكن إذا جاءت الآية في صيغة القسم كان هذا من قبيل تنبيهنا إلى أهمية الأمر المقسم به والمقسم عليه. جواب القسم لابد أن يكون أمرا عظيما ينبهنا ربنا تبارك وتعالى إلى أهميته بالقسم، وربنا تبارك وتعالى غني عن القسم لعباده. حينما قرأ العرب والبحر المسجور لم تستطع العقلية البدوية أن تستوعب كيف يمكن للبحر أن يكون مسجورا، كيف يمكن للماء والنار أن يلتقيا دون أن يلغي أحدهما الآخر. فقالوا لابد أن يكون هذا في الآخرة، والآخرة لها من السنن والقوانين ما يغير سنن الدنيا بالكامل. فأحالوا هذه الآية الكريمة إلى سورة التكوير التي يقول فيها ربنا تبارك وتعالى وإذا البحار سجرت. لكن سورة التكوير تتكلم عن الآخرة من أولها إلى آخرها، وتتكلم في المستقبل. أما القسم في مطلع سورة الطور كله بأمور قائمة في حياتنا. الطور جبل قائم في جبل جزيرة سيناء، في كتاب مسطور القرآن الكريم، في رق منشور صحائفه الأولى، البيت المعمور في السماء السابعة، السقف المرفوع في السماء الدنيا. كل هذه أمور قائمة في حياتنا، فلا بد وأن يكون البحر المسجور أمرا قائما في حياتنا. فقال بعض العلماء نبحث عن معنى لشجرة غير أوقد على شيء حتى أحماه. شجرة في اللغة يعني أوقد على شيء حتى أحماه، أما أقول شجرة تنور يعني أوقد عليه حتى احمرت صاجة الفرن هذه من شدة الحرارة. ومنها كلمة السيجارة، أعاذنا الله وأعاذكم منها. فشجرة يعني أوقد على الشيء حتى أحماه. قالوا نبحث لمعنى لشجرة غير أوقد على الشيء حتى أحماه. وجدوا من معاني شجرة ملأ وكف، فقالوا وجدنا المعنى. البيت المعمور البحر المسجور يعني البحر الذي ملأه ربنا تبارك وتعالى بالماء، وحجز هذا الماء عن مزيد من الطغيان على اليابسة. وهذا صحيح، لأن 97.5% من ماء الأرض في البحار والمحيطات، والذي على اليابسة 2.5% فقط. نصف هذه 2.5% عبارة عن جليد، سمك هائل من الجليد على قطبي الأرض وفي قمم الجبال. وهذا الجليد جعله ربنا تبارك وتعالى ضابط لمساحة اليابسة على الأرض. إذا ارتفعت الحرارة انصهر الجليد، ارتفع منسوب المياه في البحار والمحيطات، ضغط على مساحات كبيرة من اليابسة. إذا زاد سمك الجليد انخفض منسوب المياه في البحار والمحيطات، انكشفت مساحات كبيرة من اليابسة. فقالوا البحر المسجور يعني المملوء بالماء المكفوف عن اليابسة، وهو صحيح 100%. وإذا علمنا أن البحر الأبيض المتوسط في زمن من الأزمنة الجيولوجية القديمة وصل إلى شمال أسوان، يعني غمر كل شمال مصر، ووصل إلى مدينة اسمها الكومبانية جنوب كومومبو بين كومومبو وأسوان. فالذي يحكم مساحة اليابسة المكشوفة كم الجليد فوق قطبي الأرض وفي قمم الجبال. ولذلك يحذرنا العلماء الآن من ظاهرة الاحتباس الحراري، لأن من أخطارها الشديدة صهر الجليد. إذا صهر الجليد يرتفع منسوب المياه في البحار والمحيطات، فتغمر أغلب الجزر المحيطية، أغلب دلات الأنهار، أغلب السهول الساحلية. وهكذا جعل ربنا تبارك وتعالى العلاقة بين سمك الجليد فوق قطبي الأرض وفي قمم الجبال ومنسوب المياه في البحار والمحيطات، أو بمعنى آخر مساحة المكشوف من اليابسة. نجح فيه. طيب عايزه يجيب لي اللي بقى. لذلك قالوا البحر المسجور يعني المملوء بالماء المكفوف عن اليابسة، وهو صحيح. لكن حينما نزل العلماء إلى قيعان البحار والمحيطات بعد الحرب العالمية الثانية، لاحظوا أن كل المحيطات الأرض عدد من بحارها
قائمة على قيعان مسجرة تسجيرا حقيقيا بالنيران. البرنامج بتاعي باي كمبيوتر، هات لي افتح ماي كمبيوتر، هات لي دي ايوه مكتوب فيه ايه؟ لا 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 مش هذا، مش ده اللي انا عايزه. لا لا، شوف لي ماي كمبيوتر تعالى في محكم كتابه بالبحر المسجور. ويكتشف العلم بعد أن غاص العلماء إلى قيعان البحار والمحيطات بهذه الظاهرة المبهرة، أن كل قيعان المحيطات وقيعان أعداد من البحار مسجرة تسجيرا حقيقيا بالنيران. لذلك أيضا قال المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديثه الصحيح: لا يركب البحر إلا حاج أو معتمر أو غاز في سبيل الله، فإن تحت البحر نارا وتحت النار بحرا. واندهش العلماء كيف يمكن أن يكون تحت البحر نارا وتحت النار بحرا؟ يعني النار ساندويتش ما بين مائين، شيء العقل ما يتخيله، لا يمكن العقل البشري يتخيله، ولكن العلم في قمة من قممه أثبت دقة هذا الحديث الشريف. والرسول صلى الله عليه وسلم يعني لم يركب البحر في حياته الشريفة، أيوه هذا هو، لم يركب البحر في حياته الشريفة مرة واحدة، فضلا عن الغوص إلى أعماقه ليدرك هذه الحقيقة التي لم يصل إليها إدراك العلماء إلا في أواخر القرن العشرين. وأنتقل معكم كيف فهم العلماء أن قيعان البحار والمحيطات مسجرة تسجيرا حقيقيا بالنيران. قسم آخر وضحه لنا القرآن الكريم في سورة الطارق، يقسم فيه ربنا تبارك وتعالى بالأرض ذات الصدع، وفسرها الأقدمون بانصداعها عن النبات. لو تقدروا تقللوا لنا الإضاءة شوية هنا عشان تقدروا تشوفوا الصور بس. الأرض ذات الصدع قال الأقدمون هو انصداعها عن النبات، وهو صحيح. إذا وضعنا البذرة في التربة ورويناها بالقدر المناسب من الماء، نجد أن الله سبحانه وتعالى قد جعل في تراب الأرض، في طين الأرض، القدرة على ابتلاع هذا الماء فيزيد حجمه، يتقبب إلى أعلى حتى يرق رقة شديدة فينصدع ينشق، ليفسح طريقا سهلا للسويقة الطرية الندية المنبثقة من داخل البذرة النابتة. فقالوا هو انصداعها عن النبات، وهو صحيح 100%. ولكن بعد أن نزل العلماء إلى قيعان البحار والمحيطات لاحظوا أن هناك شبكة هائلة من الصدوع تمتد لعشرات الآلاف من الكيلومترات بمتوسط عمق يتراوح بين 65 كيلومتر و150 كيلومتر. انصداع التربة عن النبات عبارة عن بضعة مليمترات قليلة، بضعة مليمترات قليلة، لكن نرى بعدا في الآية الآن جديد، وقد يرى القادمون من بعدنا بعدا أعظم من ذلك. إذا قارنت بين بضعة مليمترات و65 كيلومتر إلى 150 كيلومتر شيء عجيب. ويعترف علماء الجيولوجيا الآن بأن من أعظم صفات أرضنا أنها أرض ذات صدع. هذه الصدوع تتجه في اتجاهات مختلفة، ولكنها مرتبطة ببعضها البعض كأنها صدع واحد. فقال ربنا تبارك وتعالى: والأرض ذات الصدع. لو بسطنا هذه الصدوع قليلا لحضراتكم، تروا هذه الصدوع شبكة تحيط بالأرض إحاطة كاملة تمتد لعشرات الآلاف من الكيلومترات بأعماق تتراوح بين 65 كيلومتر و150 كيلومتر. يعترف علماء الجيولوجيا الآن أنها لازمة من لوازم جعل الأرض صالحة للعمران. ليه؟ لأن الأرض بها كم هائل من العناصر المشعة، وهذه العناصر المشعة أعطاها ربنا تبارك وتعالى القدرة على التحلل الذاتي التلقائي تحت كل الظروف بمعدلات ثابتة، فيعتبروها ساعات كونية نحدد بها أعمار الصخور ونحدد بها أعمار الأشياء. ولكن هذا التحلل يولد حرارة عالية جدا. إذا لم تجد هذه الحرارة متنفسا سهلا تخرج منه لفجرت الأرض كقنبلة نووية كبيرة منذ اللحظة الأولى لتيبس قشرتها. فيعترف علماء الأرض اليوم بأن من صفات أرضنا الأساسية
أنها أرض ذات صدع. والقسم هنا والأرض ذات الصدع معجزة، لأن هذه الحقيقة لم يدركها العلماء إلا في أواخر الستينيات أوائل السبعينيات من القرن العشرين. كون القرآن الكريم كتاب أنزل على نبي أمي صلى الله عليه وسلم في أمة كانت غالبيتها الساحقة من الأميين من قبل 1400 سنة، يقر هذه الحقيقة والأرض ذات الصدع من أعظم معجزات هذا الكتاب العزيز الذي أنزله ربنا تبارك وتعالى بعلمه على خاتم أنبيائه ورسله. ونرى حول هذه الصدوع هذه البقعة السوداء، هذه ملايين الأطنان من الطفوح البركانية التي خرجت عبر هذه الصدوع، ولو لم تجد هذه الصدوع مفتوحة لها لفجرت الأرض كقنبلة نووية كبيرة منذ اللحظة الأولى لتيبس قشرتها. فقول ربنا تبارك وتعالى والأرض ذات الصدع من معجزات القرآن الكريم العلمية. هذه صورة حقيقية لتلك الصدوع، ونرى أغلبها في أعماق البحار والمحيطات. ونرى أن قاع المحيط يتسع باستمرار باندفاع هذه الصهارة بملايين الأطنان يمنة ويسرة، فيؤدي إلى ظاهرة سميها العلماء سي فلور سبريدنج، اتساع قيعان البحار والمحيطات. وكل المحيطات تبدأ ببحر طولي كالبحر الأحمر وتظل تتسع حتى تتحول إلى محيط باندفاع ملايين الأطنان من الصهارة عبر صدوعها. انصداع التربة عن النبات كما أشرت بضعة مليمترات، يعني حتى تفسح طريقا سهلا للسويقة الطرية الندية المنبثقة من داخل البذرة النابتة. لكننا نرى بعدا جديدا في هذا القسم والأرض ذات الصدع 65 كيلومتر إلى 150 كيلومتر، وقد يرى القادمون من بعدنا في نفس القسم معنى لا ندركه نحن الآن، حتى يبقى القرآن الكريم مهيمنا على المعرفة الإنسانية مهما اتسعت دوائرها. هذه الصدوع تمزق ألواح الغلاف الصخري الأرض إلى عدد من الألواح، 12 لوح كبير وعدد من اللويحات الصغيرة تتحرك تطفو فوق نطاق الضعف الأرضي، وتتحرك بطريقة سريعة مع دوران الأرض حول محورها كالذي يتزلج فوق طبقة من الجليد. ولولا أن الله تعالى قد أرسى هذه الألواح بالجبال ما أمكننا العيش على هذه القارات أبدا. ولذلك يمن علينا ربنا تبارك وتعالى في آيات كثيرة، 39 آية قرآنية كريمة يمن علينا فيها ربنا تبارك وتعالى بأنه خلق الجبال ليرسي بها الأرض، والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. ويقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هذا النبي الأمي يقول عندما خلق الله الأرض جعلت تميد أي تضطرب فأرساها بالجبال. ويسأل سائل من الذي علم محمدا صلى الله عليه وسلم ذلك غير الله الخالق سبحانه وتعالى. القسم بالبحر المسجور، أنا عندي 3 أفلام كل منها انظروا إلى ثورة البراكين ليس فقط على شواطئ البحار بل في قاع المحيط نفسه، في قاع المحيط نفسه. تروا عجبا، تثور هذه البراكين لأن المحيط يختلف عن اليابسة. اليابسة ترتفع فيها درجة حرارة درجة مئوية كل 30 متر تقريبا. المحيط لا، تبرد درجة حرارة درجة مئوية كل 30 متر. لكي يدفئ ربنا تبارك وتعالى قاع المحيط لبلايين الكائنات الحية جعل ثورة البراكين فوق قيعان البحار والمحيطات تفوق في عنفها ثورة البراكين على اليابسة بعشرات المرات. كما أشرنا يلتقي الماء والنيران على قيعان كل محيطات الأرض وعدد من بحارها، لا الماء على كثرته يستطيع أن يطفئ جذوة هذه النيران، ولا هذه النيران على شدتها تستطيع أن تبخر هذا الماء بالكامل. ستروا حضراتكم في هذا الفيلم يعني كيف أن قاع المحيط يغلي حقيقة، وأن الحياة تنتشر حول البراكين تتدفأ بوجودها حول البراكين. لأن إذا أخذنا عمود من الماء عند خط الاستواء أجد كل المناطق المناخية ممثلة فيه، مناطق استوائية، مناطق معتدلة، مناطق باردة، مناطق متجمدة في قاع المحيط.
لذلك جعل ربنا تبارك وتعالى ثورة البراكين فوق قيعان المحيطات وقيعان أعداد من البحار كالبحر الأحمر وسيلة من وسائل تدفئة هذه البيئة للكائنات الحية التي تعيش فيها. انظروا، هذا في قاع المحيط مسجر تسجيرا حقيقيا بالنيران. والبحر المسجور حقيقة قرآنية وحقيقة علمية أبهرت العلماء في زمن العلم الذي نعيشه، ولا يكاد عالم من العلماء المعاصرين يصدق أن كتابا أنزل على نبي أمي صلى الله عليه وسلم في أمة كانت غالبيتها الساحقة من الأميين يحوي هذه الحقيقة التي لم يتوصل علماء هذا العصر من الوصول إليها إلا بعد مجاهدة طويلة استغرقت آلافا من العلماء لمئات من السنين، وغواصات يعني مزودة بتقنية عالية للغاية حتى استطاع العلماء أن يصلوا إلى هذه الحقيقة. هذا في قاع المحيط، وتروا الحياة تزدهر حول هذا الدفء الرباني، هذا في قاع المحيط، فهو مسجر تسجيرا حقيقيا بالنيران. فالآية القرآنية الكريمة والبحر المسجور يعني ومضة قرآنية معجزة في كتاب الله. انظروا، وفي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تشهد لهذا الكتاب العزيز بأنه لا يمكن أن يكون صناعة بشرية، كما تشهد للنبي الخاتم الذي تلقاه بالنبوة وبالرسالة. هذا في قاع المحيط، يعني لا يمكن لعاقل أن يتخيل أن هذا الوصف كان يعلم به أحد من البشر في زمن الوحي ولا لقرون طويلة بعد زمن الوحي. هذا في قاع المحيط، يعني لا يمكن لعاقل أن يتخيل أن إنسانا أدرك هذه الحقيقة قبل 1400 سنة غير رسولنا صلى الله عليه وسلم المعلم من قبل رب العالمين. لذلك أقول من أكثر ظواهر الأرض إبهارا لعلماء اليوم حقيقة تسجير قيعان البحار والمحيطات، ويبهرهم أكثر إذا عرضنا عليهم سبق القرآن الكريم بالإشارة إلى هذه الحقيقة المبهرة للغاية. أنا عندي 3 أفلام وثائقية لتسجير قيعان البحار بهذه الصهارة، ملايين الأطنان من الطفوح البركانية التي تلقى في قيعان المحيطات، قيعان أعداد من البحار كالبحر الأحمر، حتى تدفئ تلك القيعان وتجعلها صالحة للحياة. سأنتقل إلى الفيلم الثاني وهو يمكن أوضح من هذا كثيرا. هذا صورة لقاع المحيط، انظروا، صورة حقيقية، يعني انظروا إلى التسجير، يعني هذه الطفوح تملأ الخصوف، تملأ الصدوع، وتنتقل وتؤدي إلى هذه الظاهرة. هذا أيضا فيلم وثائقي آخر لا ما تعرفش عليه للأسف الشديد، يعني ما أعرفش ليه برنامجهم. أنا عندي فيلم ثالث على كل حال ممكن نشوفه إن شاء الله. يمكن ده يشتغل إن شاء الله. ورينا طبعا أن الطفوح البركانية فوق قيعان المحيطات تختلف تماما عن الطفوح البركانية على اليابسة لوجود الماء، يعني الماء يتفاعل مع هذه الطفوح فيعطينا يعني تركيب كيميائي للبازلت المتكون من هذه الطفوح يختلف تماما عن البازلت المتكون على اليابسة. وتروا برضو ثورة البركان في قاع المحيط، وبيسموا هذه بيلو لافا، يعني الطفوح الوسائدية. لما يطلع البركان ويرمي بحممه تتبرد القشرة الخارجية وتظل الحمم تتحرك أفقيا فتكون زي الوسائد، يسموها بيلو لافا ستراكشر. فهذا بيتكلم على البيلو لافا هذه، يعني كيف أن الطفوح البركانية التي تتم تحت الماء تأخذ شكل الوسائد، يعني نتيجة لتبرد القشرة الخارجية واندفاع الصهارة تحت منها لمسافات بعيدة. انظروا إلى ثورة البركان. فإذا أقسم ربنا تبارك وتعالى بالبحر المسجور
وإذا نطق المصطفى صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث النبوي الشريف: لا يركب البحر إلا حاج أو معتمر أو غاز في سبيل الله، فإن تحت البحر نارا وتحت النار بحرا، لا نملك إلا أن نقول صدقت يا سيدي يا رسول الله. انظروا، هذا في قاع المحيط ثورة بركانية عارمة تلتقي هذه الطفوح البركانية بملايين الأطنان في كل لحظة. لا الماء على كثرته يستطيع أن يطفئ جذوة تلك النيران، ولا هذه النيران على شدتها تستطيع أن تبخر هذا الماء بالكامل. من كان يتصور أن هذا في قاع المحيط؟ والله لا يمكن الإنسان أن يتصور إمكانية ذلك. من هنا كان في هذه الآية القرآنية الكريمة وحدها، وفي هذا الحديث النبوي الشريف وحده، ما يشهد للقرآن الكريم بأنه لا يمكن أن يكون صناعة بشرية، ويشهد لهذا النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم بالنبوة وبالرسالة. انظروا إلى تفاعل هذه الحمم مع الماء، ولو تسمعوا الصوت أيضا يعني غليان شديد للغاية، وهذا يؤدي إلى تدفئة قاع المحيط للكائنات الكثيرة التي تحيا يعني فوق هذا القاع. على كل حال، وليس معنى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ينهى عن ركوب البحر، ولكنه يقول صلى الله عليه وسلم أن ركوب البحر مخاطرة، لا يجوز أن تركب إلا لعمل عظيم. لا يركب البحر إلا حاج أو معتمر، عبادة عظيمة كالحج أو العمرة، أو غاز في سبيل الله. والغزو في سبيل الله يشمل الجهاد، يشمل التعليم، يشمل الدبلوماسية، يشمل التجارة، يشمل الصيد، يشمل التعليم، يشمل حاجات كثيرة جدا يعني. ولذلك يقول: لا يركب البحر إلا حاج أو معتمر أو غاز في سبيل الله، فإن تحت البحر نارا وتحت النار بحر. طيب أنا عايز أطلع منه. مش عارف، ما أعرفش ليه. لخبطوا لنا الكمبيوتر بتاعنا، الحاجات دي كلها شغاله فيه. نعم، خلاص طلعنا بره دول بعد هذا. لا بعد الفيلم ده بس. نعم طلع. نعم ايوه، هذا قطاع مرسوم باليد يرينا كيف يسجل قاع البحر. حينما تمر هذه الصدوع العميقه تخترق الغلاف الصخري الارض بالكامل. نطاق الضعف الارضي موجود فيه الصخور في حاله شبه منصهره، تندفع بملايين الاطنان فتسجل قيعان كل محيطات الارض وعدد من بحارها كما تروا في هذا الشكل. انظروا يعني تبدا المواد المشعه تصهر هذا النطاق، يزيد حجمها فيقبب الارض الى اعلى حتى ترق رقه شديده فتنهار تخسف، وتظل الخسف يستمر حتى يصل لمستوى الماء في البحار والمحيطات، تندفع فيه المياه، يكون بحر طولي كالبحر الأحمر، ويظل البحر الطولي هذا يتسع باندفاع الصهارة في قاعه. ولذلك نرى أن كل محيطات الأرض وعدد من بحارها قائمة على قيعان مسجرة تسجيرا حقيقيا بالنيران. نرى طبعا قاع المحيط، قاع محيط يتحرك يصطدم بقاع محيط، يكون جزر بركانية محيطية زي جزر هاواي، جزر اليابان، جزر الفلبين، جزر اندونيسيا. وكل الجزر المحيطية عبارة عن قمم للنشاط بركاني في قاع المحيط. اللي حصل في ايسلندا من اسابيع قليلة ان ايسلندا 35 فوهة بركانية، جزيرة مكونة 35 فوهة بركانية. فطبعا لما فار احد صغار هذه البراكين عطل الاتصالات لعدة اسابيع طويلة، وخلى المسافرين يعني ينامون في المطارات لعدة ايام متتالية ان لم يكن عدة اسابيع، سبب خسائر
لشركات الطيران بأكثر من 200 مليون دولار يوميا، 200 مليون دولار يوميا. وده بركان صغير، وكان الخوف طبعا أن يحرك ما بجواره من براكين أكبر منه حجما، ولم يصدر منه إلا الغبار يعني الذي عطل الطيران ولوث الجو وفزع الناس فزعا كبيرا. فطبعا حينما يرتطم قاع محيط بقاع محيط تتكون جزر بركانية مثل الجزر التي أشرت